مرحبا بكم. على بالكم حصدنا القمح، قالك المغاربة راهو ذكاء اصطناعي. طلقنا صاروخ من الصين، قالك هذه قفا بركة. القطار démarra من تندوف لبشار، قالك هذه أكذوبة وقفا بركة. هو تعبونا شوية المغاربة. خلوكم هذا المغربي وش يقول، وما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك الفيديو. تبون، وانا اشك، انا لحد الان اشك، الناس اللي كيعرفوا يفحصوا. القطار انطلق وصل اليوم مع العشيه، شحال من ساعه؟ او هذا فكرني انا في واحد الفيلم ديال القطار الاخير، كنا تفرجنا في واحد الفيلم انذاك في واحد السينما النجم ديال سيدي بنور، قديمه، من الافلام الاولين اللي كانوا كيجيبوا. جابوا واحد الفيلم قطار غادي. دخلنا، ملي دخلنا حنا الفيلم كامل في قطار غادي، مسمينه قطار الاخير، غادي واحد القطار غادي، ما يمكنش انه هاد الساعات كامله. ثم الصور كما قلت انها مفبركه، ولكن علاش هذا الاهتمام؟ علاش هذا الاهتمام بشار وتندوف في هذا الوقت هذا؟ علاش هذا الاهتمام؟ وبداو داروا واحد الاكذوبه، قال لك بانه غيوصل لوهران، قال لك راه خلال اليومين المقبلين غيوصل لوهران. ما كي شنو هذا؟ ولو يكون piste، كنعرفوها piste بتوفنا والكياس، ما يدارش في هذا الوقت هذا piste بتوفنا والكياس. اذا كذوب. علاش هذا الكذوب هذا؟ غرب.